السلام عليكم ومرحبا بكم في درس جديد. درس اليوم les pronoms relatifs que et qui، ضمائر الربط qui و que. هناك ضمائر ربط أخرى سنراها في درس قادم إن شاء الله. اليوم سنقتصر فقط على استعمال ضمائر الربط que و qui. أول شيء نستعمل هذه الضمائر لتفادي التكرار. مثلا إذا أردت أن لا أكرر الكلمة مرتين في جملة ما سأستعمل هذه الضمائر. بالنسبة لكي remplace un sujet، يعني كتعوض لي فاعل. que remplace un complément d'objet direct، يعني كتعوض لي مفعول به مباشر. سنرى مثالين لاستعمال كل من كي و que، وبعدها سأعطيكم قاعدة بسيطة جدا، يعني من بعد منها ستصبحون يعني ترون الفرق واضح ما بين استعمال ديال que وديال كي. المثال الأول l'enfant a cassé le verre، هذه الجملة الأولى. le verre était sur la table، هذه الجملة الثانية. إذن عندي جملتين أريد دمجهما في جملة واحدة بدون تكرار. إذن الجملة الأولى l'enfant a cassé le verre، الطفل كسر الكأس. الجملة الثانية le verre était sur la table، الكأس كان فوق المائدة. إذن أول شيء كنشوف الكلمة المكررة هي le verre الكأس، كنشوف الوظيفة ديالها في الجملة الثانية وليس الجملة الأولى. الوظيفة ديالها في الجملة الثانية هي c'est un sujet، le verre était. le verbe sujet était هو يعني le verbe. إذا sujet إذا غنعوضها بكي. ستصبح الجملة l'enfant a cassé le verre qui était sur la table، يعني الطفل كسر الكأس الذي كان فوق الطاولة أو المائدة عفوا. الجملة الثانية أو المثال الثاني le film est comique، j'ai vu ce film hier. الفيلم كوميدي، j'ai vu ce film، رأيت هذا الفيلم البارحة hier. إذا أردت دمج هاتين الجملتين في جملة واحدة بدون تكرار، أشنو غادي ندير؟ غادي نشوف الكلمة المكررة هي فيلم، غنشوف الدور ديالها في الجملة الثانية دائما وليس الجملة الأولى. في الجملة الثانية الدور ديالها هي c'est un complément، هي مفعول به. إذا غادي نعوضها ب que. ستصبح الجملة le film est comique que j'ai vu hier، يعني الفيلم كوميدي الذي رأيته البارحة. إذا القاعدة اللي غادي نعطيكم أو اللي غنخرجوا منها يعني من هاد المثالين هي أن كي دائما الكلمة التي تأتي بعدها تكون فعل، يعني c'est un verbe. بالنسبة لكو دائما الكلمة اللي كتجي من بعد منها sujet فاعل. الآن غادي ندوزو لواحد التطبيق غادي نشوفوا امتى غادي نستعملوا كو امتى غنستعملوا كي بتطبيق هاد القاعدة، وما غاديش يبقى عندكم إن شاء الله الخلط ما بين الاستعمال ديال كي وكو. هذا هو التطبيق ديالنا. عندي 7 ديال الجمل، غادي نحاول نقرا كل جمله ونشوف واش غادي نستعمل كو او كي. اذا كما شفنا في القاعده عموما يعني كنستعملوا كي اذا كانت الكلمه التي تاتي بعدها فعل، ونستعمل كو اذا كانت الكلمه التي تاتي بعدها يعني فاعل sujet. غادي نقرا الجملة الأولى j'aime les élèves، أحب التلاميذ travaille sérieusement، يعني أحب التلاميذ الذين يعملون بجد. travail هو c'est un verbe، هو le verbe travailler يعمل. إذا أشنو غادي نستعمل؟ واش كو أو كي؟ خاصني نشوف الكلمة اللي كتجي من بعد منها، يعني واش c'est un verbe ou bien c'est un sujet. إذا travail هو c'est un verbe يعني فعل، إذا غتجي قبل منه كي دائما كتجي ومن وراها كيكون verbe. إذا غادي نكتب كي. j'aime les élèves qui travaillent sérieusement، أحب التلاميذ الذين يعملون بجد. إذا نمر للجملة الثانية le projet vous proposer
est très intéressant. يعني المشروع le projet هو المشروع. Vous proposez يعني الذي تقترحونه est هو très intéressant يعني هو مهم. intéressant يعني مهم. إذا هنايا واش غادي نستعمل que أو qui. دائما نرى الكلمة التي تأتي بعدها. عندي vous هي c'est un sujet يعني ماشي verbe. le verbe هو proposer هو اقترح. إذا vous sujet إذا غنستعمل que. Le projet que vous proposez est très intéressant. نمر إلى الجملة الثالثة. La fille est à côté de moi et ma sœur. يعني الفتاة la fille هي الفتاة et à côté de moi يعني التي تجلس أو التي هي بجانبي et ma sœur هي أختي. إذا دائما نرى الكلمة التي تأتي بعدها. عندي et هو le verbe être. إذا نستعمل qui. ستصبح الجملة la fille qui يعني ملي كتكون حداها et كتقرا qui est. La fille qui est à côté de moi est ma sœur. نمر للجملة الرابعة. La femme, tu vois, dans le jardin est française. La femme هي المرأة. Tu vois, voir هو c'est un verbe يعني le verbe voir رأى. Tu vois يعني أنت ترى يعني ترى. dans le jardin يعني في الحديقة. le jardin هي الحديقة et française هي فرنسية. يعني المرأة التي تراها la femme tu vois يعني المرأة التي تراها dans le jardin في الحديقة et française هي فرنسية. إذا دائما كنشوفوا الكلمة اللي من بعد هي tu. شنو هي tu؟ هي c'est un sujet هي le sujet هي فاعل هي أنت. إذا tu يعني sujet voir c'est un verbe يعني فعل. إذا غادي نستعمل que. غتولي الجملة la femme que tu vois dans le jardin est française. الجملة الخامسة. Le parfum elle a choisi ne plaît pas à tout le monde. Le parfum هو العطر أو الريحة يعني بالدارجة. Le parfum elle a choisi يعني الذي اختارها أو التي اختارها يعني il هي هو. il a choisi le verbe هنا choisir au passé composé a choisi. ne plaît pas ne plaît يعني لا تعجب. à tout le monde يعني ما كتعجبش كاع الناس. يعني العطر الذي اختاره يعني لا يعجب يعني الجميع أو لا جميع الناس. إذا هنا شنو غادي نستعمل؟ واش كو أو كي. دائما نرى الكلمة التي تأتي بعدها. عندي il هو. إذا il c'est un sujet يعني هو sujet هو فاعل. إذا غادي نستعمل que. le parfum ولكن que يعني فيها e و il بادية ب i. يعني هنا غيتلقى ليا لا فويال e ديال que مع لا فويال الأول ديال il. إذا غنحيد لا فويال ديال que وغندير apostrophe. غتولي لي الجملة le parfum qu'elle a choisi ne plaît pas à tout le monde. نمر إلى الجملة السادسة. il a un chat a des yeux noirs. il a un chat يعني عنده قط a des yeux يعني عنده عينين noir يعني أسود يعني عينيه كحلين. إذا إلى un chat عفوا إلى un chat عنده قطة. هنا مع قط هنا ما عرفناش اشنو غادي نديرو واش كي أو كو. دائما نرى الكلمة التي تأتي من بعد. هنا عندي a هو لو فيرب avoir. إلى un chat إذا غنستعمل عندي verbe. إذا غنستعمل qui. إلى un chat qui a des yeux
نواغ، يعني عنده قطة عينيها سوداويين يعني كحلين. نمر إلى الجملة الأخيرة. سليم et le garçon est assis sur la chaise. يعني سليم هو الطفل، سليم et le garçon هو الطفل الذي يجلس فوق الكرسي. la chaise هو الكرسي. إذن سليم et le garçon يعني هو الطفل. هنا أشنو غادي نستعمل؟ دائما نرى الكلمة التي تأتي بعد هي أي هي لو فيرب être. إذا نستعمل كي لأن عندي بعد منها فعل. ستصبح الجملة سليم et le garçon qui est assis sur la chaise. الآن سنمر لكتابة هذه الأجوبة. إذا بالنسبة الأولى عندي verbe. إذا عندي فعل نستعمل كي. j'aime les élèves qui travaillent sérieusement. الجملة الثانية نستعمل que لأن عندي sujet. la fée نستعمل كي لأنه عندي فعل. هنا نستعمل que لأن عندي sujet. le parfum هنا que apostrophe لأن عندي فويل تلاقى لي مع فويل، حيدت لا فويل الأول وكندير apostrophe. الجملة موالية عندي هنا verbe غادي ندير كي. هنا عندي verbe غندير كي. إذا كخلاصة الدرس، إذا كنستعملوا كي إذا كان الكلمة اللي غتجي من بعد منها فعل، يعني سي ان فيرب. إذا كان فيرب غيجي من بعد منها غنستعمل كي. كو كنستعملها إذا كانت الكلمة اللي من بعد منها ان سوجي. هذا هو الدرس ديالنا ديال اليوم. إلا استفدتوا من الدرس بارطاجيوه مع الأصدقاء ديالكم، وما تبخلوش علينا بالاشتراكات ديالكم بالضغط على زر لايك. والسلام عليكم حتى الدرس الجديد.